تشتغلون؟ ليش تجيبوا تاخذون انا دا اشتغل انا بابا الله. ليش ما؟ طبعا هاي الطالبة خطية قاعد تبيع ورا الدوام، فاحنا لازم نفيدها، ولازم احنا كل ما نشوف هيك ناس نشتري من يمهم حتى ولو بربع دينار. تعال نسوي مشهد تمثيلي بالمدرسة انا وطلابي. بعدها نروح المحلات راقية. ليش منها يمكن خطية عادي نظفين خط الصفار. هاي الدخان.